ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الله سبحان الله. وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت سبحان الله وإذا سبحان الله، ما شاء الله، جزاك الله. طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Subscribe to MHQ Islamic World and press the bell icon.